السلام عليكم ورحمة الله. غادي نحضر معكم واحد الحلوة اللي كتجي رائعة وبلا فران. هنا عندي 350 غرام ديال الكاوكاو، وهنا عندي 150 غرام ديال البسكويت. غادي ندوز نطحن هاد الكاوكاو والبسكويت ونرجع معكم. هنا بعد ما طحنت الكاوكاو طحنت هاد البسكويت، زدت واحد المعلقة صغيرة ديال القرفه، ممكن تعوضوا القرفه بالقهوة. وهنا عندي chocolat noir، هانتوما غادي نديرها في حمام bain-marie حتى تذوب ونعاود. هنا بعد ما ذوبت الشوكولاط، هانتوما خديت هاد البسكوي مع الكاوكاو ومع القرفه، خلطتهم وغادي ندير غير نص الخليط، نخلط نشوف. هنايا زدت الخليط كامل ديال الكاوكاو والبسكوي، غادي نزيد عليه الشوكولا باش نخلط في مرة. غادي نقول لكم شحال درت ديال الشوكولا. ودابا غادي نزيد هكا الشوكولا. الخليط ديال الكاوكاو مع البسكوي على هذا الشكل هكا. انا كما شفتوا معايا درت 350 غرام ديال الكاوكاو، ودرت 150 غرام ديال البسكوي. درت فيها جوج باكيات ديال الشوكولاط اللي كل باكية فيها كتكون مكتوبة فيها 200 غرام. انا عطيتكم العبار هو هذاك. دابا جوج باكيات اللي درت بحال تقول 400 غرام ديال الشوكولاط. هاد ال moule هذا ديال السيليكون كيكون هكذا، وغادي نعمروه صافي. غادي نعمر هاد بعد ما عمرته غادي ندخلو للثلاجه وصافي، وغادي نكمل الكمية اللي عندي ونوريكم الشكل النهائي. وهنايا كما كتشوفوا معايا هانتوما الكاطو، هانتوما انا درتو غير في الثلاجة، نتوما الا مزروبين به ممكن ديروه في المجمد باش تحيدوه بالزربه وصافي، كيتحيد بسهولة، كيجي المنظر ديالو اللي هو مزيون. هنايا عندي الكراميل هانتوما اللي مصوباه في الدار صافي، كنعمر بهذه الطريقة هكا. تناخذ هاد الابره ديال الدراري الصغار اللي كيشربوا بها ال sirop، هانتوما كنعمر باش ما يجيش هكا الحلوة مجلخه. بغيتو تعمروها بالشوكولا البيضاء تعمروها، انا كيعجبني الكراميل مع ال chocolat noir. وهنا بعد ما كملت الكاطو هانتوما كي كيجي راه كيجي رائع. درتو انايا في هاد القويعطات هكا اللي كيكونوا ذهبيين باش يعطيوهم شوية هكايا المنظر. ضربه حتى لاخر لحظة والانسان يصوبو ويوجد ليه، ساهل ما فيه حتى شي حاجة وبدون هكايا طياب، كيجي رائع وتيجي حتى في الشكل ديالو كيجي المنظر ديالو رائع. لكم السلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.